مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. الفنانة منال حدي وبعد إصدارها آخر أعمالها الفنية التي تمثل في كليب ديو غنائي مع دي جي مولاي حامل عنوان قلبي معاك، شاركت منال كواليس هذا الكليب. 3 2 1 et action. طيب مليح. طيب خلاص دوكا. I'm ready. Camera rolling. Set. لا لا zoom in. شوفوا 5:10 تاع الصباح كما راكم تشوفوا في الساعة، مازال ما رقدناش من 3 تاع العشية وحنا رانا في الآن. شوفوا تما كاين يرقدوا وناضوا le temps اللي كنت انايا نماكيي parce que là les premières scènes كملناهم، عندنا la deuxième. مولاي قولي كيفاش راك تحس في روحك؟ والله غير سلكت لها على بالك، والله غير سلكت لها ما شاء الله شباب، ان شاء الله حاجة تجي شابه ان شاء الله. زبير merci beaucoup يا قلبي عندي. شوفوا دارت علي سوا سوا على حساب la tenue، قرا merci beaucoup et très beau. لا لا ما شاء الله. دي جي مولاي راك artiste من الكبار خويا، artiste على 7 تاع الصباح. ومني لكم احلى سلام لاحلى متابعين في العالم، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم باستارز.